السلام عليكم. صافا لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ بون اليوم غادي نهضروا على ان مونتاج اون سيري اي اون ديريفاسيون. اول فقره غادي نهضروا فيها على المونتاج اون سيري. مونتاج اون سيري هي كما قلنا دار على التوالي. قلنا ان سيركوي اي اون سيري سي تو لي دي بول sont branchés les unes à la suite des autres et forment une seule boucle. شنو قلنا un circuit en série si tous les pôles sont branchés les unes à la suite des autres et forment un seul boucle. يعني ضارة على التوالي هي ملي تيكونوا ثنائية القطب مركبين على التوالي، يعني واحد حدا الاخر باش يكونوا ليا حلقة واحدة. بحال اش عندنا غنرسمو هنايا ان سيركوي، غنرسمو هنايا ان اكزومبل دان سيركوي اون سيري. هنايا شنو عندي؟ غناخد un générateur ou bien un pile. فهاد لا كوتي غنرسم لا بروميير لامب L1 وحداه لا دوزيام لامب L2. هذا سي ان سيركوي اون سيري حيتناش لي دو لامب L1 et L2 sont en série l'une à la suite de l'autre. هذا سي ان مونتاج اون سيري. عندنا اوتر شوز اللي عندنا في هذا لو مونتاج اشنا هو؟ قلنا سي هذا دو كا دا نوتر كا شنو عندنا؟ قلنا lorsqu'on divise l'une des lampes l'autre s'arrête à briller. يعني si on divise ou bien si lorsqu'on divise une des lampes, les autres ou bien l'autre s'arrête on va dire deux lampes L1 et L2. Ça, c'est un montage en série. يعني la lampe L1 est à la suite de la lampe L2. يعني les unes à la suite de l'autre. يعني وحدة هذا c'est un montage en série. في هذا le montage en série شنو كيوقع لينا؟ هنا شنو عندنا؟ قلنا si on divise ou bien lorsque divise une des lampes قلنا les autres s'arrêtent de briller. كيفاش؟ قلنا lorsqu'on divise une des lampes les autres s'arrêtent à briller. يعني هنا ملي تيكون هنا عندنا ضرة على التوالي، ملي كنحيد وحده من هاد لي لامب الاخرى كتحبس. علاش؟ كيفاش؟ هنايا غنعاود نرسمها لكم دون اوتر مانيير. هنايا غنحيدو لا لامب L1 وغتبقى ليا غير لا لامب L2 في المونتاج ديالي. هنا علاش البولان اولا لا لامب L2 المصباح الثاني ما شعلش ليا؟ حيتناش نورمالمون لو سيركوي شنو كيوقع ليه؟ كيجيني من لو بون بوزيتيف du générateur ou bien du pile vers le bon négatif. يعني كيجي كيكمل هنا il s'arrête ne continue pas. علاش؟ حيت ما عنديش لا لامب. يعني هنايا كتسمى لي عندي هنايا ان سيركوي اوفيرت، داره مفتوحه. هنايا سي ان سيركوي ou bien le circuit et ouverte.
علاش؟ حيت ما عنديش لا لومب L2 هنايا بقى ليا هنا فراغ، يعني ما عنديش. في جميع الحالات كو سوا حيدنا لا لومب او بيان تحرقات او بيان وقع لها واحد العطب تقني، هنا تيوقع ليا ان سيركوي اوفرت، يعني ما تتكملش ليا الداره الكهربائيه الدوره ديالها، ما تيكونش عندي هنايا ان سيركوي كونتيني، كيكونش عندي هنايا ان سيركوي الكتريك كونتيني، حيت ناش الداره كتحبس هنا ما كملاتش لو تور ديالها كامل حتى الاخر. دي بروميير اوترومون دابا غنهضروا على لا بريونس ديال لي لامب. هنا ملي تكون عندنا ان مونتاج، لو مونتاج contient une seule lampe. شنو كيوقع هنايا؟ لو مونتاج contient une seule lampe، فيه غير une seule lampe، يعني فيه بوله وحده. هنا لا بريونس ديال لا لامب كيكون كبير. ندير لكم هذا هاد لا بريونس ديالها كيكتر، كيكون بزاف، كتكون بلي بريونس que lorsqu'on ajoute une deuxième lampe. يعني غناخد هنايا حداها وغندير ها لا لامب L1 ها لا لامب L2. هنايا اش كيوقع؟ نورمالمون التيار الكهربائي كيمشي قلنا من القطب الموجب نحو القطب السالب، مي هنا ملي كنزيدو اون اوتر لامب اش كيوقع؟ لا بريونس ديال L1 كيتقسم يعني كتاخد لا لامب L2 حتى هي كتاخد منه شويه، يعني لو سيركوي اللي كان في الاول غير L1 خداتو حتى L2. هذا قلنا لو سيركوي او بلان لانطونسيتي اللي كانت غير بالنسبه ل L1 هنايا في هذا لو كان هذا خداتها حتى L2، يعني تقسمات، خدات هذه شويه وهذه شويه. داكشي علاش الاضاءه ديال هذه كتقل ملي كنزيدو لي لامب، يعني كل ما زدنا بلوس دي لامب كل ما لا بريونس ديالهم كيقل. داكشي علاش كنقولوا بلو اون اجوت de lampes dans un circuit en série, plus celle-ci éclaire faiblement. يعني كل ما كنزيدو عدد ديال المصابيح كل ما الاضاءه ديالهم كتقل. هذا بوغ لو مونتاج اون سيري. دابا غادي نهضروا على مونتاج اون ديريفاسيون. في هاد لابارتي هادي غادي نهضروا على مونتاج اون ديريفاسيون او بيان مونتاج اون باراليل. قلنا ان سيركوي et en dérivation ou bien en parallèle, ça veut dire quoi? Ça veut dire si celui-ci contient plusieurs boucles. يعني في le montage on a plusieurs boucles. كيفاش؟ غنرسم لكم هنا un montage en dérivation. نشوفوا معايا. عندي un montage en dérivation. هنا نجي هنا نرسم un montage en dérivation. غيكون فيه un pile de lampes qui sont montées en dérivation. L'un au bord de l'autre. Les voilà. عندي هنايا لو بون بوزيتيف و لو نيجاتيف ديال الفيل.
عندي هنا لا لامب L1 وهنا لا لامب L2 لي دو لامب. قلنا هنايا قلنا un circuit est en dérivation ou bien en parallèle si celui-ci contient plusieurs boucles. يعني عندنا مجموعة من الحلقات. غنرسم لكم لو بروميي بوكل اون فير. مثلا عندي غناخد هو هذا سي celui-là. Voilà, c'est ça le premier boucle. Ou bien بإمكاني ناخد un autre boucle qui contient la lampe L1 اللي غادي نرسمو لكم هنايا en violet. Le voilà. هذا c'est ça le deuxième boucle. Donc هنا j'ai deux boucles. Donc j'espère هنايا تكون هاد الفكرة هادي واضحة. après شنو عندي دو بوين. قلنا عندي هنايا هاد البوكل هذا ou bien هاد le branche الأول qui contient le générateur ها هو. ça on lui appelle le branche principale. هو الفرع الرئيسي أو الأساسي qui contient le générateur. les deux autres branches اللي هما هادو هذا اللي لاصقة فيه لا لامب L2 و L1 وهذا اللي لاصقة فيه لا لامب L2. ces deux branches sont des branches partielles. partielles ou bien dérivées. Ce sont des branches dérivées. عندنا autre chose اللي كاينه هنا. كاينه في هاد لو بوين هادي وهاد لو بوين هادي. غنسمي مثلا هاد لو بوين ان وهاد لو بوين ام. Ces deux points sont des nœuds. Les points, les points M et N sont des nœuds. اللي هما عقد. C'est quoi un nœud? Le nœud est un point commun à plusieurs boucles. هي النقطة المشتركة. لو نو هي النقطة المشتركة ما بين مجموعة ديال الحلقات. يعني هاد الحلقة هادي ها هي الأولى وهاد الحلقة هادي النقط المشتركة. الحمد لله. النقطة المشتركة بيناتهم هي هاد لو بوين ام ان اي ام. لو بوين ان اي لو بوين ام هما النقط المشتركة اللي كنسميوهم لي نو اللي هما عبارة عن عقد. ابخي عندنا غنهضروا على لا بريونس. بالنسبه كيف ما هضرنا على لا بريونس دي لامب في ان مونتاج اون سيري غنهضروا على لا بريونس دي لامب اون ان مونتاج اون ديريفاسيون. هنا ملي كنزيدو واخا نعاودو نزيدو مجموعه من المصابيح. يعني واخا نزيد مجموعه من المصابيح الاضاءه ديال هاد المصابيح ما كتغيرش حيت كل وحده فيهم كتكتسب الجهد ديالها من عند لو جينيراتور اللي هو المولد من المولد. على عكس الاخر كيتقسم عليهم بجوج. هادو كيكتسبوه بحيث ان قلنا plus on ajoute des lampes dans un circuit
plus que la brillance des lampes reste le même. يعني واخا كنزيدو مجموعه من المصابيح الاضاءه ديال هاد المصابيح هادي كتبقى كيف ما هي في الاول، ما كيتوقع عليها حتى تغيير. يعني انا غناخذ ان سيركوي اللي غندير فيه غير لا لامب الاولى اون لامب وحدها. يعني غنرسم لكم هنايا، ها هو فيه غير ال ان. لا بريونس ديال هاد ال ان هادي غيبقى نفسو ملي غنعاود نزيد عليها اون اوتر لامب ال 2. هادشي اللي قصدنا في هاد البارتي هادي. دونك واخا كنزيد لي لامب، لا بريونس ديال لي لامب اللي كانت الاولى كيبقى لو ميم. دونك لا بريونس دي لامب نو شونج با. جيسبر تكون باينه لكم هاد الفقره هادي. قلنا pour la dernière partie d'un circuit comportant des dipôles qui sont associés en dérivation si l'un des dipôles tombe en panne, si l'un des dipôles tombe en panne, les autres continuent à fonctionner ou bien de fonctionner. Ça veut dire quoi? ملي تيكون عندنا ان مونتاج كي اون ديريفاسيون بحال هنا، دو لامب عندنا ال L1 ال L2. سي لان دي لامب اي طومب اون بان، يعني وحده فيهم خسرات. دونك مثلا غنشوفو هادي الوسطانيه هادي خسرات مبقاتش خدامه. صافي دير كوا هادي غتبقى خدامه. علاش؟ حيت لو سيركوي الكتريك غيكمل لو تور ديالو، غيجي من لا بور بوزيتيف فيغ لا بور نيجاتيف دو جينيراتور، يعني غيكمل لو تور ديالو. باغ كونطخ ان سيركوي اون سيري، قلنا ان سيركوي اون ديريفاسيون si un des dipôles tombe en panne, les autres dipôles fonctionnent. Car, وهادشي كله علاش؟ عندنا car باش توضحوها aussi il vous demande une justification, car il existe toujours une boucle fermée pour l'autre dipôle ou bien les autres dipôles. دونك دائما كتبقى عندنا حلقه مغلقه بالنسبه للثنائيات القطب الاخرى. داكشي علاش لو سيركوي كيكمل لو تور ديالو، وداكشي علاش لوطخ ديبول اللي باقي خدام اللي باقي تما كيتشعل فيه الضو. مثلا هنا عندنا اونكا ديال لي لامب. une petite remarque, dans les maisons, dans la maison, on a tous les dipôles ou bien les appareils en général sont
monter en dérivation. دونك في المنزل ديالنا جميع الاجهزه راهم مركبين على التوازي. داكشي علاش ملي مثلا كتخسر بوله في شي بيت، البيت الاخرى كتلقاوها باقي خدامه فيها. وشكرا.